موسيقى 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 تحايا لكم مشاهدين وكعادتنا في صباح الشروق نفتح شرفات الصباح على كل مساحاتنا السودانية ونحتفي بهذا الوطن بإنسانه بأرضه بموروثه الثقافي في بلدنا حلوة واليوم شرفات الصباح تطل على الدلنج من البوابة الشمالية ندخل لمدينة الدلنج عروس الجبال كما تسمى عند أهلها وهي إحدى أكبر مدن ولاية جنوب كردوفان الطريق المتعرج يتيح فرصة لمطالعة وجه المدينة الرائع من زوايا متعددة يطل من واجهة المدينة جبل بيل الكبير الذي يبدو كتاج يزين قوام المدينة وقد أصبح رمزية لزعامة أمارة الأجنغ ولكن حتى وقت قريب كانت تكتب على صفحته الشرقية ذكرى أعياد معهد التربية بالدلنج الذي تأسس في العام 1948 وأصبح فيما بعد نواة لكلية التربية بجامعة كردوفان ثم جامعة الدلنج حالياً سمي الجبل بجبل عيدنا نسبة لعيد معهد الدلنج ويمكن أن يشاهد من على بعد ثلاثين كيلو متر تتمتع المدينة بطبيعة ساحرة تسورها الجبال من جهتي الشمال والغرب ويحفها خورب حبل من الجنوب والشرق والذي يبدو في قمة الصباح تتناثر على ضفتيه أشجار المهوغني والبان وتشكيلات من الشجيرات المزهرة تعد مدينة الدلنج مثالاً للحياة الاجتماعية المتماسكة فيها من الوشائج والروابط التي تجمع بين سكانها الكثير يعيشون في تعاون وإخاء ومحبة قبائل عديدة تسكن المدينة تشكل خليطاً من الأجناس الأجنغ والجمنغ والحوازمة وقبائل الغرب وشمال السودان يتوزعون على أحياء المدينة أجوز والنصر وقعر الحجر والملكية وحي السوق والمطار والحلة الجديدة والرديف والمعاصر وحلة الدلنج وهي القبيلة التي سميت المدينة باسمها إذن هي رقصة الكيران تشتهر بها قبائل المنطقة بصفة عامة ولا تختلف كثيراً من قبيلة لأخرى وهي القاسم المشترك في كل الاحتفالات عند القبائل بالمنطقة سكان المدينة يعتزون بماضي قبائلهم المزدهر يقدمون أنموذجاً حياً ونمطاً لفيعاً راقياً في أعلى مستويات المواطنة والانتماء لمدينة ما تزال ثرية غنية بتنوعها الثقافي فالتعليم دخل المنطقة في بداية القرن التاسع عشر ومنها انتشر للمناطق الأخرى والمدينة لم تتأثر كثيراً بكل ما حدث ويحدث في جنوب كردفان وظلت محافظة على تماسكها وأمنها وظل تاج السلام والوحدة عالياً على هامتها وروح المحبة ديدناً لأهلها وهي تلوح بآصان السلام في ترحاب لكل الوافدين إليها وليس أدل على ذلك من قصيدة شاعرها حامد جاجة تعبرنا المسافات وأنت في قشيب ثوبك ترفلين صباك الأزلي وحسنك الأبدي ألقاً على مر سنين أتحايا لك يا مدينة محفورة في القلب في الوجدان في العمق الدفين سراً أقول حين يجهدني الوفاة ويحرقني لهيب الاغتراب أنا ذلك العاشق المملوء عشقاً وتفاني اشتركوا في القلب